مساء الخير متتبعاتي، ان شاء الله تكونوا لاباس عليكم. الموديل تاع النهار اليوم راح نديرو هدايا، يعني تقريبا كيما الموديل السابق اللي شرحناه، فقط شويه اختلافات في الحرج وفي الطريقه نتاع كيفاش نقولوا، تاع التنبات ولا تاع تصنيف الحرج. كل وحده دير الطريقه اللي حبتها والشكل اللي حباتو هي. كما قلت لكم تقدروا تشروا الكانو ولا تقدروا تخدموا بيديكم، انا هنا خدمت بطريقه التنبات بيديا وانتم احرار. واش حبيت نقول لكم، إن شاء الله الموديل يلاقي إعجابكم، إن شاء الله الشرح يكون مفهوم. نتمنى تاني اللي دخلوا دوكا المشاهدين جدد اللي دخلوا إن شاء الله تشتركوا لي في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. المشتركات نقدر نقول لكم مرحبا بكم، نقول لكم هذا هو الموديل قلت لكم نخيطوه رانا خيطناه مع بعض. بالنسبة لطريقة الحج البنات ما حطيتهاش معاكم، قلت لكم ما حطيتش معكم طريقة الحرج على خاطر كل وحده الشكل هنايا الشكل اللي حباته والطريقة اللي حبتها. هذه راهي الجهة الخلفية ولا الرقبة الخلفية. تحبوا تشو الكانو وتلصقوه بنفس الطريقة اللي لصقت المرا به الموديل، لصقوه. حبيتوا تخدموا بيديكم كيما انا خدمت خدموا، يعني هادو امورات لمسة خاصة بكم انتوما. روحوا شوفوا الصالة. بون راح ندير معكم الموديل اللي سبق ودرناه على الورق، اكيد تلقاو رابط في صندوق الوصف. بالنسبه لواش حنحتاج، انا هنايا جبت متر ونص فقط من هذا القماش. قلت لكم كان عندي 3 امتار، درت متر ونصف. راح نشوف تكفينا ولا لا، يعني الموديل حنديروه الداخل في الخارج. عندنا الخيط، عندنا تاني هذا للتبطين، هذا تاني حنستخدمه للتبطين، وعندنا الاحجار. بالنسبه للاحجار كل وحده تجيب الاحجار المتوفرين عندها، ماشي شرط نفس يديروا نفس الموديل اللي راه بالقطعه بالكريستال، وهذاك راه غالي شويه. يا اما تخدموا بيديكم تنبتوا بيديكم. حاجه مهمه اللي نسحقها دوكا، حنسحق لي باترون تاعكم. كل وحده ترسم الباترون تاعها كيما رسمناه على الورق، يعني راني عطيت لكم الباترون في الفيديو السابق هكذا. علاش درتو؟ لخاطر انا استخدمت كميه تاع قماش متر ونص برك، وخليها طريقه داخل في الخارج. استخدمت لي باترون باش نعرف كيفاش نوزع القماش نتاعي. بالنسبه هنا كيفاش تعرفوا الوجه الحقيقي من الوجه الخلفي، تشوفوا الحاشيه هذه، ها كيما هذا راهو الوجه الخارجي، هذا الوجه الداخلي. تشوفوا ليترين تاعها هذوك اللي جوه، شوفوا مهم باش يتبان لكم شغل اللي جو بومبي للجهه، هذاك هو الظهر وهذا الحقيقي. بون فوالا شوفوا خياتي كيما راكم تشوفوا فيهم. هنا درت القماش راه مطوي على زوج، يعني هذيك متر ونص طويتها على زوج، وهذا العرض كيف فيه متر ونص. حطينا لي باترون اللي رسمناهم بطريقه الداخل في الخارج. هنا الجهه نجيب لكم فقط مسطره، قطعه نتاع القماش شفتوها قلت لكم فيها متر ونصف، حطيتها طويتها على زوج. هنايا يعني هذيك متر ونص طويتها على زوج، وهنايا العرض ثاني راهو متر ونصف هكذا. العرض القماش متر ونص وعندي الطول متر ونص. هنا واش درت؟ جبت لي باترون اللي سبق وشفتوهم، حطيتهم بطريقه الداخل في الخارج. راح نعاود نخلي لكم في اخر الفيديو ولا في اول فيديو، مازال ما خممتش، نعاود نرسم معكم الباترون باش تعرفوا شحال درنا المقاسات. المهم هنا بالنسبه لعرض الكتفين درنا 19 سنتيمتر، نزلنا 21 سنتيمتر، درنا خط الصدر 27، نزلنا ب 19 درنا خط الخصر 26، ونزلنا بالطول الكلي. هنا بالنسبه الحق الوسع هذا ولا العرض هذا راهو 45 سنتيمتر، والقماش مطوي 45، يعني كي نفتحوا القماش حيولي لنا 90 سنتيمتر هكذا. باك واش راح ندير؟ راح نروح نقص يعني على حسب الباترون تاعي. تحبوا تطراسوا بالستيلو بهذه الطريقه، شوفوا تحطوا شلطات برك يعني ما تطراسوش مليح. تحبوا تطراسوا بالطبشور، تحبوا الباترون كيما راه محكوم هكا بالحجر، تشدوا المقص نتاعكم وتقطعوه. قلت لكم شي حاجه، هنايا في الجهه المفتوحه تخليو 1.5 حتى لواحد، بين 1.5 حتى ل2 سنتيمتر هنا في الحاشيه، لخاطر راح تجينا الجزء نتاع الظهر يعني راح يجينا مفتوح في اللورة.
هيا نبداو. بناتي هنا راني قطعت الباطون تاعي فوق القماش. خلاص دوك واش راح ندير؟ فتحت الرقبه. اول حاجه راح نديرها نروح نخيط هذا الجزء الخلفي بحال تاع الرقبه. هنا دوك الرقبه في الفيديو تشوفوا لي مفتوحه بزاف. من بعد نحطوا الجزء الخلفي فوق الجزء هنا مثلا الامامي ونبدا من بعد 3 سنتيمتر جوست باش ندير روبير هذاك باش نعين الرسم نتاعي. هذا مكان من بعد هبط ب 11 حتى ل 12 سنتيمتر. هذاك المقاس تاع 11 12 سنتيمتر على حسب فتحه الرقبه نتاعكم. هنا مثلا الا دوك كي نرسم تبان لكم هنا درنا 11 الفتحه نتاع الرقبه حتجيني في 18 سنتيمتر مليحه. الا حبيتوها مفتوحه حتى ل 21 سنتيمتر معناته تهبطوا ب 14 سنتيمتر. هنايا باش نفهمكم مليح الرقبه كاين اللي مسطوره كاين اللي عريانه كاين اللي نص هكذا. هنايا راني نرسم معاكم. شوفوا هنا وين هبطنا في هذاك الخط تاع 11 ولا 14 سنتيمتر تدخلوا ب 2 سنتيمتر باش ديروا هذاك الانحناء. يعني هذيك شغل راهي كغيفي. من بعد دخلنا 2 سنتيمتر في الخط المستقيم و2 سنتيمتر في الخط المنحني ودرنا الشكل هذا. فهمتوا؟ ماهيش واعره. المهم انا فاش راني نركز على الرقبه اللي تكون مفتوحه واللي تكون مسطوره. كاين بزاف نساء معنا ما يحبوش رقبه يعني تكون فاش نقولوا تكون مفتوحه. فوالا يعني الصدر تاعهم ما يبانش. هنايا هبط ب 11 الرقبه وين جاتني مليحه عند 18 سنتيمتر. حبيتوا تفتحوا الرقبه ب 21 سنتيمتر مع التسفاج كي تولي لكم 22 سنتيمتر معناته حتحطوا من 11 هذيك تحطوا ب 14 سنتيمتر هكذا واضح. هنايا درنا 11 على 18. انا في الموديل درتها 11 على 18 جاتني مليحه مسطوره. واللي ضعيفه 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 كامل ديرها حتى 16 سنتيمتر تجيها مسطوره خير وخير. يعني كيفاش نقول لكم ما يجيش الفارغ بزاف عند الصدر تاعكم ما تجوش تبانوا. هذه هي كما سبق. هنا 21 سنتيمتر حتجيكم يعني تبانوا شويه. اللي تحبها مسطوره والمراه تكون ضعيفه امام البنات ولا خياتين اذا كانت وحده ضعيفه ما ننصحكش تفتحي الرقبه كامل 10 سنتيمتر. فتحيها 8 سنتيمتر تكفي. 8 سنتيمتر على 18 على 16 عفوا تجيك مليحه. هذه اللي تكون ضعيفه. اما اللي تكون نورمال والمتوسطه نورمال تفتحها ب 10 سنتيمتر. بالنسبه للسطره تاع الصدر تاعها ديروا انا درتها 10 18 في القماش درت 10 على 18 جاتني مسطوره. اللي حبتها عريانه دير حتى ل 21 سنتيمتر. فتحه الرقبه لكم الاختيار. هنايا تاني واش كنا نهضروا نجيو للكتف. قلنا درنا فتحه 10 نجي للكتف ندخل ب 2 سنتيمتر وندير هكذا. يعني عند نصف حدة الابط نحبس. معناته الكتف نتاعي شحال رايح يولي لي ماكسيموم 7 سنتيمتر. كي تزيدوا ديروا حق التسفاج 1 سنتيمتر وتطلبوا منها 1 سنتيمتر يولي لكم 5 سنتيمتر ويولي لكم الكتف نتاعكم صغير كما راه في الموديل. هنا دوكا واش نروحو نديرو لي بانس. هنايا ملاحظاتي ثانيه دائما نعطيكم انا بزاف حلول تدبروا راسكم. اللي راحوا يديروا لا ديكوب فرانسيز نشوف الفيديو واش فيه يمشي. هنا اللي كانوا رايحين يديروا لا ديكوب فرانسيز قلنا في التفصيل تاعكم تزيدوا 8 سنتيمتر. من بعد واش ديروا تجيبوا المتر نتاعكم بهذه الطريقه تعينوا المنتصف. مثلا هو المنتصف تاع الابط نتاعكم. لا تجو ديروا البنسه العاديه. رايحين نرسم بنسه عاديه. شوفوا راح حفظوا راسكم اللي حنرسمو هنا هو نفس اللي حنديروه في القماشه. البنسه انا حندير بنسه عاديه في القماش ما حاش ندير لا ديكوب فرانسيز. واش نجي ندير ندخل ب 10 سنتيمتر 10 سنتيمتر على مستوى خط الخصر تور دو تاي. 10 سنتيمتر منين جبتها هي الطول بين الحلمتين تقسيم 2. ها هي 10 سنتيمتر نتاعي. نطلع راح ندير بنسه نورمال نطلع حتى ل 14 ولا 14 ونصف سنتيمتر في الامامه ونزيد نجي كيما درت الطول تاع الامام ندير عفوا الطول من الفوق ندير الطول من تحت. هنا بنسه عاديه ندخل بواحد ونص وندخل بواحد ونص ونرسم. اللي راني نهضر فيها دوك
هي نفسها اللي حنطبقها على القماش، يعني مانيش حابه برك نسخ القماش نتاعي، يعني رايحه نطراسي هكذا برك نقاط برك، مانيش رايحه نرسم كيما راني نرسم لكم هنايا. هاي لك هنايا ديروا البنسه العاديه، هذه نفسها اللي حنديرها في الخلف، الاختلاف فقط البنسه الخلفيه حنطلع ب 16 سنتيمتر ونهبط ب 16 سنتيمتر، هنا هبط هنايا درنا 14. دونك نروحوا لا ديكوب فرانسيز، اللي يحبوا الموديل تاعهم يشكلوه لا ديكوب فرانسيز، ديروا هنايا المنتصف نتاعكم، من بعد واش ديروا هاوليك خط الصدر نتاعنا، ولا صبر نعين لكم خط الصدر، ها هو شفتوا البنات كي ديروها 21 طيح لكم سوسه مع خط، ماشي خط لي بواترينا ولا خط، عفوا ماشي خط الصدر، خط حردة الابط. هنا واش راكم رايحين ديروا، تجيبوا تميلوا يديكم بهذه الطريقه، ها ترسموا لا ديكوب فرانسيز نتاعكم. الفرق الوحيد انه هنا حتبقى لكم حوالي 3 سنتيمتر، خاطر لا ديكوب فرانسيز دائما تبقى خرجت لكم، ما ديروهاش هكذا واقفه، ما تجيش ترسم ما تطيح لكمش مليحه. ها من بعد واش ديروا، الحمد لله المقاس اللي لقيتوه هنايا 12 ديروا هنايا 12. هذا هو اختلاف اللي حبيت دير لا ديكوب فرانسيز. هذه لا ديكوب فرانسيز اللي رايحه ديرها بلا ما تقص، يعني تخيط اللي راهي رايحه تقص. شرح واحد اخر تاني يعني قبل ما تقطع لو باترون تاعها رايحه ترسم لا ديكوب فرانسيز، واش رايحه دير، رايحه تقيس المسافه هذه، ها مثلا لقينا 16 تجيب هذيك 16 هنا تهبطها هنا بواحد ونص ودير 16 نتاعها، هاي اللي كون حتجيكم شويه خارجه، شفتوا بهذه الطريقه تجيكم هذيك الزياده هنا تحت حده الابط، ضروري جدا تزيدوا هذيك 1 سنتيمتر ولا 2 سنتيمتر تاعكم، ولا تزيدوها هنا تنقصوها من الحده وتقطعوا. هذا واش قلت هنا رايحه ندير هنا القماش، الرقبه تشوفوها كي نقطعها في القماش خير، بس فاتخو مانيش حابه نقصو، محتاجين من بعد. فوالا هنا واش راح ندير انايا، رايحه نطراسي برك، ما رانيش رايحه نقطع، مانيش رايحه نرسم، نكمل الطراساج ونرجع لكم. الظهر نتاعنا واش رايحين نديرو، رايحه ندخل منها ب2 سنتيمتر كي العاده، كيما دخلت من الامام ندخل من الخلف باش يجوني الاكتاف متساويه. فتحنا الرقبه ب10 نفتح هنا ثاني رقبه ب10. الاختلاف في الظهر حبيتوا ديروا نفس الباترون كيما راه الموديل، يعني الرقبه الاماميه والرقبه الخلفيه كيف ديروا، حبيتوا ديروا كيما حندير انا ثاني ديروا. انا فقط الرقبه الخلفيه نتاع الظهر حنديرها 22 سنتيمتر، حنديرها ب 22 سنتيمتر. من بعد واش رايحه ندير، رايحه نجيب هذه الطريقه هكذا وندخل. شوفوا عندكم زوج حلول، يا اما تدخلوا هكذاك شغل بشكل بيضاوي ولا مانيش عارفه هكذا برك، يا اما ديروا هذيك شغل مثلثه، مانيش راح نديرها، حندخل بهذه الطريقه انا. ها وش هو الفتحه نتاعها، الطول نتاعها درتو 22 سنتيمتر، مع التسفات حيولي لنا 23 سنتيمتر 10 سنتيمتر، يعني هنايا الرقبه حتجيني مفتوحه في الجهه الخلفيه. هنا تاني واش عندنا، قلنا لابنس عادي 10 سنتيمتر 16 من 16 من. هنايا ثاني ملاحظه باش تجيكم هنا الرقبه في الظهر محكومه مزيره، رايحين ديروا شتو على مستوى الخصر نتاعنا، ديروا بانسه صغيره، ها كيما ما فين ديروها تدخل بواحد ونص سنتيمتر، تجو منا هكذا ديروا مانيش حابه نوسخ لابنس وتروحوا طول تخيطوها طول هكذا. هذه لابنس على مستوى الظهر، وهذا لابنس على مستوى الخلف قلنا 16 واحد ونص سنتيمتر. فوالا الرقبه الخلفيه هذه هي. فوالا شتو خياتي، انا ما حبيتش نرسم معاكم كامل هذوك المراحل على القماش لخاطر ما رسمتش، جوست درت هكذا برك نقاط هنا كيف لي بانس، ما رسمت والو. من بعد برك انا نعرف البلاصه ندير بانسه عادي. من في الجهه الخلفيه شوفوا نحيت برك الرقبه ونحيت هذيك 2 سنتيمتر من الكتف، ما درت لا لي بانس لا والو. هنايا باش تفهموا علاه ما رسمتلكمش على القماش باش نتفادى الرسم، مانيش حابه نرسم على القماش نتاعي. ها هذه هي الرقبه الخلفيه، اكيد بعد مع الحديد وكامل حيهبط القماش، تهبط الخدمه كامل.
وهذه الرقبه الاماميه. هنا الامام اللي حبت كما قلنا اللي حبت ديرها مفتوحه بزاف ديرها، اللي حبت تكتفي كما درتها انا تكتفي. دبروا راسكم، اللي حبت تهبط حتى ل 21 سنتيمتر باش تجيها صباغي تهبط. انا هكذا راهي تبان لي شويه مغلوقه، معناته كي راح ندير الصفات راح نهبط شويه باش تجيني شويه مفتوحه، ما حبيتهاش مسكره. هكذا راهي جات هكذا يعني على حسب واش راني نشوف راهي تبان لي شويه مسكره، يعني حنزيد نفتحها حتى لهنا. درنا 19 صافي. هذيك هي البنات المقاس الاخير. خفت تجيكم بزاف مفتوحه، خاطر كاينه وحده اللي ضعيفه، كاينه وحده اللي عندها صدر، وحده ما عندهاش، ما نعرفش انايا لاطاي نتاعكم كيف ما هم دايره. يعني كل وحده تتحكم في الرقبه على حسب لاطاي نتاعها. راني نعطي الارقام بصح ما نعرفش، دونك سينو نعطيكم كيما نقولوا براسك ستاندار. المتوسطه دير 18 واللي كامله شويه دير بين 20 21 ماكسيموم. حاجه تاني وحده اخرى، هنايا الرقبات نوع هكذا من الرقبات باش تجينا واقفه وتجينا شابه نسحقوا لها لافيزلين. لافيزلين كيفاش راح تنحط؟ الوجه اللي يكون يبريي، اللي يكون يبريي نديرو في القفه نتاع القماش، في الخلف القماش بهذه الطريقه هكذا. نحط قطعه مبلله ولا لافابور نتاع الحديد ونحددها، وبعدين نقطع الرقبه نتاعي. بالنسبه للتبطين انا مستنحه نروح نخدم باش نرجع لكم. بالنسبه للتبطين رايح نبطن بالبلوبيي. هذا مكان هنا البلوبيي كيفاش ديروه؟ رايح يتخيط نورمال، تلحقوا لهنا تخيطوا كل شيء عادي هكذا تخيطوا. يعني ما حددتش هذاك لوبي فوق الكم، درت له الشريط اللاصق مي ما حددتوش مليح على بها تنحليه. درك تشوفوا كيفاش رايحين تخرجوا المقاس نتاعكم باش تعرفوا الزيادات تاع التكميشات نتاعكم. يعني راهي حاجه سهله، فقط وحده مبتدئه، كاين بزاف اللي ما يعرفوش. هنا شوفي الحرده نتاع الابيط نتاعك رايحه تحسبيها. مثلا الحرده هذه تحت لك 24 25، معناته في الجهه هذه ديري تزيدي كيفاش نقولوا القيمه نتاع الحرده كامله ولا النصف منها على حسب عدد التكميشات اللي حبيتيهم انتيا. انا كيما هنايا راني دايره القيمه هذيك المضافه دوبل، يعني راني شوفي الحرده وحدها ماشي الاماميه والخلفيه، نحسب غير في الاماميه. مثلا الاماميه لقينا 25، دوك الخط نتاع التكميشات هذاك رايحه نديرو 50 ونزيد في اللور 50، يعني كامل المقاس درنا 100 سنتيمتر. هنايا اللي عندها القماش وحبيت تبطن بالقماش، ما حبيتش تبطن بلوبيي بالاشكال بالطريقه هذه، دير القماش نفس القطعه يعني نفس المقاس. تجو من تحت الابط ديروا 4 سنتيمتر، والعرض نتاعو يكون 8 10، يعني على حساب شحال حبيتو. لا حبيتوه يكون طايح ومسطور ديروا حتى ل 14 ولا 16 سنتيمتر. حبيتوه كيما انايا يكون عريان هكذا درتو 8 سنتيمتر. والقطعه نتاع هذاك تبطنوا بها القماش، يعني تبطنوا بها الكم، ننصحكم ديروها قد القماش سوا باش تخيطوها مع بعض ما يجيكمش انتفاخ. كيما انا هنايا لوبي جاني شويه ناقص على العرض نتاع القماش، درت له بالشريط اللاصق ولصقته. هنا كيما قلت لكم ما لكن لازم تلصقوه ولا تخيطوه. بون ماشي تخيطوا القطعه بالقماش كي تكون كيف من بعد هنا واش تجوا ديروا تحكموا، يعني ديروا المنتصف تكرونتيو المنتصف نتاعكم باش تحطوه فوق الكتف مع الموديل. يعني هنايا راحت لا فيديو تشوفوها رايحين تفهموا بلا ما نهضر لكم، باسكو ما على بالي واش نهضر ولازم نوريكم المرحله هذه. دونك لا فيديو راه يبين لكم كل شيء. ما تنساوش برك الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. ما تنساوش تخلوا لي رايكم في التعليقات، وكذلك ملاحظه مهمه دائما باش ما ننساش انايا كي نكون نحكي الرقبات ولا الاماميه ولا الخلفيه كما حبيتوا ديروهم، المقاسات كما حبيتوا ديروهم، والطريقه كما حبيتوا ديروها. كذلك بالنسبه للحرج اللي حبيت تشري الكانو الواجد ديرو، اللي حبيت تنبت ولا تحرج كذلك تنبت ولا تحرج كما حبيت هي. يعني هنايا يبقى لكم اختياري. هنايا على بالكم ديزولي بلا كانت ثقيله معكم شويه، كنت ما كنتش وحدي بعد، كنت راني نقصر شويه نخدم شويه نقصر ونخدم. دونك على بها سرعت لكم لا فيديو شويه باش ما يجيكمش طويل. وتاني والله مديت نصائح مي نسيت، خاطر كنت نهضر مع حبيبتي كانت قاعده قدامي.
دونك والله نسيت كامل واش كنت نقول لكم. المهم الا نسيت كاش ما حاجه ولا خلوا لي في التعليقات هكذا باش نعرف نرد عليكم، ونقول لكم تهلاو في وحدكم، وما تنساونيش ما تنساونيش بالتعليقات، اعجاب للفيديو والمشاركه تاع لا فيديو اذا حبيتوا طبعا، يعني فضلا وليس امرا. مشتركات القدم دائما نقول لكم مرحبا بكم، والمشتركات الجدد ولا المشاهدين الجدد اللي دخلوا نقول لكم مرحبا بكم. تاني ما تنسوش تشتركوا لي في القناه، وهكذا باش يوصلكم كامل جديد تاع القناه، ويوصلكم كامل قناضه العيد ان شاء الله. اذا عندكم موديلات يعني في التليفون تاعكم تاني بعتوها لي في الانستغرام ولا فيسبوك سعاد بن حامد سعاد كوتور بان، ميم الانستغرام سي سعاد كوتور 10، ابعتوا لي لي موديل باش نحطهم معاكم ونبارطاجيهم معاكم. فوالا هذا هو الخلف نتاعها، هذا الجزء الخلفي. هنا لاحظوا راني خدمت كلش بالابره والخيط من الامام ومن الخلف، فقط هذو الوسطانيين اللي درت لهم اللصقه مع هادو مثلا ما درت لهمش الابره والخيط. من الداخل هاي كيفاش تجيكم.